السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أحمد من قناة الخبير الأندرويدي. في هذا الفيديو راح أقدم لكم كيفية عمل ال root بأبسط طريقة للأندرويد بدون تعب وبدون كمبيوتر. طبعا الطريقة السهلة راح تطول عندك يعني بال10 دقائق أو أقل. طبعا هذا هو البرنامج اللي راح أحط لكم الرابط مالته في ال description. ندخل على البرنامج. طبعا هذه واجهة البرنامج. طبعا البرنامج انجليزي، وهذه طبعا عندما تدخلون عليه يطلع لكم هيج. انتم بتدوسون على ميلاي سبورت، عفوا، ميلاي root. طبعا هنا يبحث عن ال root. وبعد ذلك تطلع هذه الواجهة عندما تبحث عن ال root. طبعا يقول لك تفاصيل جهازك هنا، هنا نوع جهازك، هنا التحديث، هنا 70% حتى توصل للمية و100% ويصير عندك root. طبعا تطلع لكم كلمة battle و root، انت تضغط على ال root، راح يبحث عن ال root المناسب لجهازك. طبعا أنا جالكسي 3 ميني. طبعا بعد ما يبحث عن ال root المناسب جهازك ننتظر قليلا. طبعا بعد ما بحث تطلع لكم هذه الكلمة. طبعا هذه الكلمة معناها اللي إذا تضغط هنا راح يصير root، وإذا تعيد الجهاز وتشغله راح يطلع لك هذا. طبعا أنا مسوي root، فمن طفيت الجهاز وشغلته بعد ما دستوا على بنفسجية، كلمة بنفسجية، راح يظهر لكم هذا البرنامج. هذا هو البرنامج اللي راح يظهر لكم. طبعا هذا البرنامج Super SU. هذا البرنامج يعطي صلاحيات ال root للبرامج التي تحتاج إلى ال root. مثل ما تشوفون، أول ما تطبون عليه يقول لك super user يحتاج إلى تحديث، دوس استمرار وبعدين تقول عادي، تنتظر حتى يتثبت. طبعا ننتظر حتى يثبت البرنامج. طبعا مثل ما تشوفون تنتظرون حتى يتثبت، تطلع لكم هاي تم التثبيت بنجاح. طبعا هنا تقدر تنزل النسخة الاحترافية، لكن راح اشرح لكم في فيديو شلون تفعلون النسخة الاحترافية بدون ما تنزلوها. وهذا كان درسنا لهذا اليوم، وكان معاكم أخوكم أحمد من العراقي من قناة الخبير الأندرويدي. لا تنسون ال like وال subscribe والمفضلة وال comment، ومع السلامة.